وخياتك كثير بينبسطوا وقت اللي بيشوفوكي بالبيت. هلا هن بيفهموا انه انت مضطرة تغيبي لانك بتشتغلي لتعلميهم منيح وما تخليهم يعوزوا حدا. واحلى احلى شيء لما بتكون مدام كارمن مش عايزتك، بتكون بنت اختها نايمة عندها بالبيت. بتكون احلى احلى لحظات حياتي لما بناتي اربعتهم مجتمعين حوالي تقبروني انتو تسلموا لي. يا خلصنا بقى، حاج تكذبي على حالك تعملي لي حالك قديسة. انا رايحة على مدام كارمن ولو حتى هي مش عايزتني. منيح هيك؟ خلص حبيبتي خلص اقعدي، ما رح افتح تمي بقى. طلعي بحالك بالمراية قبل ما تنامي، شوفي قديشك كذابة.